برا، وانا عم شوف كل اصحابي هلا، فكتير مبسوطة. ورايحين هلا نجيب ال gift like Christmas. ايه يلا good luck، ينعاد عليكم. انا اسمي ميشيل، كنت قلت له بس انا محمد، هذا ميشيل. هلا عيدك مش عيدي. اكيد محمسين بعد الحرب، الحمد لله يعني طلعنا بخير وكلنا بخير، واجواء حتكون العيد حلوة يعني مع العائلة اهم شيء لانه كلنا بخير. يعني اهل مع الاولاد مع العائلة، يعني عم نجرب ننسى شوي اللي صار لحتى نبسط هالاولاد والاجواء، لنتمنى الخير للسنة الجديدة. بتعملوا بالعيد؟ شو بتحضروا؟ شو بتساووا؟ بنعيد مع اهلنا، بنجيب كادويات، بنصلي، بنروح على الكنيسة. بنروح عند ستي، بنتعشى مع العائلة. انه من ميلة بيي، وبعدين on the 25 بنروح من ميلة امي. نعمل sapin de Noël، ونحط les fleurs rouges blanc de Noël، ونجيب bûches de Noël، des chocolats، des dragées. والله محضرين نحن والعائلة نقعد en groupe، احسن شيء واوفر شيء يعني بيناتنا، ومنتكتك. بتعرفي هلا الوضع ما بينراح مطرح وما فيك تسهري مطرح. تحضيراتي شو بدي اقول لك، برجع مثل ما عم بقول السلام والصحة للعالم كله يا رب. نحن عالم على قدنا درويش، بيتوتية مع الأولاد واللي الله بيقدرنا عليه. أنا ثبت شعري وما عم باكل من هلا لل 24، و 24 ببلش ناكل، فهي ال preparation. جامعين العائلة كلها سوا وعم نغير هدايا، من نتبادل هدايا. ميرسي، ينعاد عليكم ستو. العيد على بالبيت يعني ومع العائلة، وتعذرت العيد عم نحضر كل شيء للأولاد، لإلنا، للكبار صغار. هدايا للأولاد كلها. عم تجمعون؟ ايه عم نجمعهم، بس عجقة عجقة حلو كتير، عم بيرجع الجو حلو. ايه. كمرة كبيرة انه هالبلد دعانا تكون هيك، لانه شعبها بحب الحياة وبحب كل شيء يكون منيح. حرام يكون فيها حرب ومجاعة ومثل اللي واقعين فيه، حرام. وينعد عليكم، وان شاء الله ميلاد مجيد على لبنان كله.